السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده على قناه مارفل تيم. معاكم حمدي عماد، وده فيديو تحليل الحلقه الرابعه من مسلسل ذا فالكون اند ذا وينتر سولجر. ويلا بينا نبدا. في البدايه عايز اقول ان ممكن ما تعتبرش الفيديو ده تحليل، معظم الحاجات في الحلقه كانت واضحه، بس هعيد عليها علشان لو في حد مش فاهم حاجه، ولو في حاجه مش واضحه هقولها. بنرجع بالزمن ل6 سنين ايام ما باكي كان قاعد في واكاندا قبل احداث فيلم انفينيتي وور، وتجربه ايو لكلمات تفعيل الوينتر سولجر على باكي علشان يجربوا ويشوفوا اتعالج ولا لا. طبعا المشهد بطريقه الاداء شبه المشهد زيمو في فيلم سيفل وور لما كان بيفعل الوينتر سولجر على باكي، ونشوف محاولة باكي لعدم الانصياع للكلمات، ونشوف فلاش باكات لأحداث قديمة، وفعلا باكي بقى حر والكلمات ما أثرتش فيه. نرجع تاني للوقت الحاضر وتعجب ايو من ان باكي هرب زيمو وبيقول لها انه محتاجه، لكن هي بتفكره باللي زيمو عمله، وان الموضوع ده بقى وصمة عار عليها وعلى كل حراس ملك واكاندا، وهي بتديله مهلة 8 ساعات بعد كده هتتدخل وتقبض على زيمو. وبنلاحظ ان باكي بقى بيعرف يتكلم لغة واكاندا. نروح بعد كده للمكان اللي قاعدين فيه سام وزيمو، وبيدور حوار بين التلاتة ورؤية زيمو في كارلي واللي زيها واي حد عموما بيتمتع بقوة مش موجودة عند الناس التانية. دايما بيشوفوا لنفسهم افضلية على بقية البشر زي الافنجرز وهايدرا، وان اي حد بياخد المصل مصيره التعالي على الناس. لكن باكي بيقول له ستيف ما كانش كده. زيمو قال له ببساطة علشان ما فيش حد زي ستيف روجرز. بعد كده بيروحوا المعسكر الجي ار سي، واللي بنعرف ان زيمو كان بيجي المكان ده وهو صغير يحضر فيه حفلات، والمكان كان جميل، لكن حالته تدهورت دلوقتي، وكل واحد بيروح يدور على اي حد يعرف دنيا مدان، لكن اي حد سام بيحاول يكلمه بيسيبه ويمشي لانهم مش بيثقوا في الاغراب او الدخلاء. وزائد ان ده سام شخصية معروفة ومحدش هيكلمه منهم لانه يعتبر عدو ليهم. وبيقابل واحد وبيعرفه انه ممكن يساعد، لكن الراجل بيقوله ان اللي بيقول هيساعد مش بيعمل حاجة. زي الجي ار سي قالوا هيجيبوا دعم ومدرسين ليهم ومحدش بيعمل حاجة، يقصد يعني ان المجلس ده موجود منظر كده وخلاص. ونشوف زيمو وهو بيحاول يجيب معلومات بطريقته من الاطفال، وبيذكر ابنه طبعا اللي عرفنا انه مات هو وعيلته في احداث سيكوفيا، وبيقدر يعرف امتى هتبقى ميعاد جنازة دنيا ومكانها. ويرجعوا تاني للسيف هاوس، وسام بيفهم باكي ليه الناس متعاونين مع الفلاج سماشرز، وسام بيعرفه ان في خلال فترة ال5 سنين كانوا بيساعدوا الناس، وقبل السناب اللاجئين ما كانوش بيقدروا يدخلوا البلاد دي، لكن بعدها قدروا يدخلوا ويلاقوا شغل ومكان يقعدوا فيه. وبيحصل زي ما سام قال في الحلقة الاولى ان لما الدنيا بتبقى احسن لمجموعة من الناس بتبقى اسوأ للمجموعة التانية. وزيمو بيعرفهم على ميعاد الجنازة، لكن مش بيرضى يقول على مكان عشان يبقى له افضليه. بس للحظه باكي كان هيضربه لولا انه مسك نفسه وسام هداه، وتقريبا كده سام ما يعرفش ان باكي ما بقاش يتاثر بالكلمات عشان قال له ما تقربلهوش عشان هيقول الكلمات ويتحكم فيه. بعد كده نروح لكارلي والمكان اللي شايله فيه الامصال اللي واخداهم من الباور جروب، واللي هو مقبره جد واحد من اعضاء الفلاج سماشرز، واللي كان بيحارب النازيين في الحرب العالميه، لكن ما لقيتش اي حاجه عن الاسم المكتوب على الحيطه اللي وراهم. وبنعرف كمان انه كان فان لكابتن امريكا وهو صغير، هبقى اتكلم عن النقطه دي في الاخر. بعد كده نلاقي ان ووكر ولامار عرفوا مكان زيمو وباكي وسام، وطبعا مش موافقين انهم هربوا زيمو من السجن وانهم هيروحوا معاهم عشان يقابلوا كارلي، وبيوصلوا لحل بعد عناد ووكر وانهم هيخلوا سام يتكلم معاهم لوحده عشان هو كان شغال قبل كده في علاج الحالات اللي حصل لها صدمات في حياتها زي ما شفنا في فيلم كابتن امريكا ذا وينتر سولجر. ومجرد ما بيوصلوا للمكان ووكر بيكلبش زيمو والاخير بيقول عليه عدواني، وده اللي واضح من بدايه المسلسل طبعا. ونشوف كارلي في الجنازة وإلقاها لبعض الكلمات على روح الأم دنيا، يعني دي مش أمها زي ما كنا فاكرين، لكن هي واحدة كانت بتساعدهم وهم صغيرين وشكلها باين إنها ليها أفضال على ناس كتير. لكن سام بيقابلها ونشوف إن في تشابه كبير بينها وبينه، لكن هي عدوانية أكتر، وسام مش موافق على الطريقة اللي هي بتحاول تجيب بيها حقها وحقوق الناس اللي حواليها. لكن ما تعرفش إن في واحد بيغلي بره المكان وهو جون ووكر، واللي باين عليه التسرع وعدم تحمله لمرور ال10 دقايق، وبياخد قرار انه هيتدخل. لكن باكي بيوقفه ووكر بيقول له طبعا انت مرتاح وكل حاجه بتعملها بتبقى اسهل بسبب المصل اللي بيجري في عروقك، لانه مهووس بالمصل طبعا وفاكر انه لو اخد المصل كل حاجه بالنسبه له هتبقى سهله. نرجع تاني لسام وكارلي وهي بتقول له انها مش زي ما زيمو بيقول، وكمان قالت انها مستعده تقتل اي حد يقف في طريق تحقيق اهدافها. لكن يدخل جون ووكر ويقطع الحديث المسالم اللي كان بيحصل، وكارلي تقوم مطيره سام وجون، ونشوف مطارده بين سام وكارلي لكن بتقدر تهرب. ولسوء حظها بتقابل من لا يرحم. زيمو بيقدر يفك الكلبش ويهرب ويقابلها ويضرب عليها نار، لكن ما
تموتش، بس بتوقع شنطة الامصال من على الترابيزة، وزيمو ما بيرحمش وكسر كل الامصال، او على الاقل ده اللي واضح. لكن ووكر بيلحقه وبياخد المصل الاخير وبيشيله معاه، وبيحصل حوار بين اعضاء الفلاج سماشرز وبيقولوا ان الامصال كلها اتكسرت، وكارلي بتقول ان الحل انها تفصل بينهم علشان تقدر تقتل نيو كاب. ونشوف سام بيتكلم مع شارون انها تتتبع ووكر عشان لو هيتحرك ورا كارلي يبقوا عارفين. وزيمو بيسأل سام هل لو عرضوا عليك المصل كنت هتوافق؟ سام من غير تردد قال له لا، وده اللي ادى اعجاب زيمو بسام. وكمان المشهد ده بيدي ريفرنس للكوميكس، لان سام في الكوميكس ما خدش المصل حتى بعد ما بقى كابتن امريكا. وزيمو قال له ان السوبر سولجرز غير مسموح لهم الوجود، وسام طبعا بيعترض وبيقول له ان العنف مش هو الحل. وفجأة يدخل عليهم ووكر ولامار وبيطلبوا تسليم زيمو، لكن بيحصل حوار غريب من ناحية ووكر، واللي فجأة بقى عايز يخش فيست فايت لسام. حتى لامار مستغرب من افعاله، لكن اول ما بيسيب الدرع بتهجم عليهم الدورة مالاجي واللي هي حراس ملك واكاندا، وبيطلبوا بتسليم زيمو. ووكر بيحاول يوضح هو مين، لكن طبعا محدش مهتم. لكن بيعمل اكبر غلطة وانه لمس كتف ايو وبدأت العركة، وكل اللي بتقدر تشوفه ان ووكر بياخد على عينه هو ولامار، وتشوف لحظات الرعب والخوف اللي بيمر بيها ووكر، واللي زيمو بيقدر يستغل اللحظات دي ويهرب. ونشوف محاولة تدخل سام وباكي لتهدئة الوضع، لكن بتحصل حاجة الكل بيتفاجئ منها. باكي نفسه ما كانش يعرف اذا كانت ممكن تحصل اساسا، وان ايو قدرت تفصل دراعه المعمولة من الفايبرينيوم من كتفه. والفايت بيقف لما ايو بتكتشف ان زيمو هرب، وفي الفايت ده ووكر بيتقل منه جدا. حتى واحدة من الدورة ميلاجي قدرت تاخد الدرع منه بطريقة شبه طريقة ستيف، وهو مذهول، واظن يعني يبوس ايد وش وظهر عشان كان ممكن ياخدوا الدرع معاهم وهما ماشيين، لانه في الاساس معمول من فايبرينيوم مسروق من واكاندا، يعني ده ملكهم اساسا. بس بيسيبوه وناخد لمحة كده على تكنولوجيا دراع باكي. وطبعا صدمة ووكر بعد المهزلة اللي حصلت له واتمسح بكرامته الارض. بيقولوا انهم كانوا اشخاص عاديين حتى مش سوبر سولجر عشان يعملوا كل ده. بعد كده بنروح لحوار بيدور بين لامار ووكر بخصوص ان لو اتعرض على لامار المصل هل هياخده. لامار بدون تردد بيوافق، وبيرد عليه ووكر انه مش خايف من انه يغيرك. بيقوله ان التغير اللي هيحصل مبني على شخصيتك، وبيدي مثالين ستيف وكارلي، وده تقريبا نفس الكلام اللي قاله العالم إيرسكن لستيف في فيلم كابتن امريكا ذا فيرست افنجر. The men. The serum amplifies everything that is inside. So good becomes great. Bad becomes worse. ونشوف مكالمة كارلي لاخت سام وتهديدها انها لازم تخليها تقابل اخوها، وفعلا سام بيروح يقابلها مع باكي. لكن شارون بتكتشف ان في كمين بيحصل على ووكر وبتقول لسام، وعلى الاساس ده بيتحرك للمكان اللي شارون بعتته له. ونروح نلاقي جون بيقتحم المبنى، وطريقة دخوله شبه طريقة ستيف في ذا فيرست افنجر. ولامار بيتخطف وحد من الجماعة بيهجم على ووكر، لكن بنلاحظ اول تغير على ووكر وان الدرع غرس في الحيطة. بعد كده بنلاقي الراجل اتحدف حدفة جامدة وغريبة ان ووكر يقدر يعملها. بعد كده بنلاقيه تنى الحديد على ايد واحد من الفلاج سماشرز، وحتى سام استغرب وقال له انت عملت ايه. واعتقد ان ده تلميح ان جون ووكر فعلا اخذ المصل. وبيدخلوا في فايت جماعي، وكان هينتهي فعلا بموت جون ووكر لولا تدخل لامار، واللي بياخد ضربه في صدره من كارلي للاسف بتؤدي الى موت. وبيبدا الكل يهرب من المكان، لكن ووكر بيفقد اعصابه وينط من الشباك في مشهد بيشبه طريقه ستيف في النط من الدرع، وبيعمل سوبر هيرو لاند كمان. وبيجري ورا واحد من الجماعه اللي بيرمي عليه حجاره ضخمه، لكن جون بيكسرها بسهوله. ونشوف عدم تحكمه في اعصابه والغضب بيتملك منه في مشهد اقرب لمشهد كابتن وايرون مان من فيلم سيفل وور. لكن الفرق ان ووكر بينزل بالدرع على اللي قدامه وما بيرحمش. المشكله ان الراجل ده كان من فانز كابتن وهو صغير، يعني مات بالحاجه اللي بيحبها، ولو مره بتحصل ان الدرع بيتلطخ بدم حد، وكل ده بسبب جون ووكر. في رايي ان لامار مات بسبب جون، لان كان يقدر يدي المصل للامار بدل ما ياخده لنفسه. واظن بعد اللي حصل ده الحكومه هتقرر تاخد الدرع منه واللقب، وغالبا هيبقى زي الكوميكس ويبقى اسمه يو اس ايجنت. وكده تكون الحلقه خلصت. تعليق على الحلقه انها افضل حلقه لحد دلوقتي، والاكشن كان فيها كتير وكان حلو جدا، والحلقه الجايه هتبقى احسن كمان بعد ما نعرف مين هو الباور بروكر. وبس كده، اشوفكم الحلقه الجايه، سلام.